بعيدا عن الفن والأضواء، هنا في هذه الورشة ومنذ أكثر من 45 سنة يبدع المطرب القبائلي أيت رحمن مجيد المعروف بالحسناوي أمشطوح في خياطة الملابس لزبائنه. أنا الشيخ بابا جابني من بلاد قبائل على 5 ans. هو مجاهد، صارت البيعة منا قالوا له روح هذا. جاب لي 5 ans la Casbah، قراوني les pierres blancs، ما كملتش القراية، دخلني بابا الخياطة. أنا خياطة هذه de père en fils، يا خياطي. أنا من الأربعة بني وسيف، ونتزاكن ونحييهم في هذه المناسبة. من بعد ما كملتش الخياطة وليت ندير بيدونات هذوك تاع الزيت، دير لهم الخيوط تاع ال vélo. منا شافني بابا كسرها على راسي، قال لي علاش ما لازم تقرا، ما تبعليش جيتارات في الفنان، parce que بكري عيب واحد يغني. بشوية بشوية جبت ديبلوم من فرنسا، اسمي maître tailleur modéliste. كملت الخياطة، درت اتولي لاباس، voilà. 75 بديت نقصر شوية هكذايا. كان واحد الحصة يقولوا لها ليش يغنيين وزكا les chanteurs de demain، شغل لحن وشباب. لحن وشباب ديت واحد الاغنية تاع الشيخ الله يرحمه، غنى و présentée par le maestro شريف خدام الله يرحمه. غنيت اغنية تاع الشيخ عجبتهم كذا، قال لي واسمك؟ قلت له يترحم المجيد. عجبهم الحال، صفقوا. قال لك دوك حنتايا ما راح نسميوك آيت الرحمن مجيد، راح نسميوك الحسناويه مشطوح، وقعد هكذاك الاسم هذا. وفي هذا الدكان البسيط بساطة مبدع تفنن في رسم نوتات موسيقية يداعب آلة الخياطة. بشاشته وخفة دمه جذبت الزبائن إلى محله الذي يمزج بين التقليد والعصرنة. لا يمكن لمجيد أن يستغني عن الفن، فبعد انتهائه من عمله كمصمم أزياء طول النهار يقوم بالاجتماع مع رفقائه الموسيقيين في المساء من أجل قعدة يسترجعون فيها حنينهم للماضي الجميل. كاين بزاف les sujets، refrain وصح، بعد يجي شغل بروج، بعد كلام يجي ساهل. واحد يجيب من نهار bricoler وفي الليل الصال composer stylo ورقة. نعرفونا depuis l'enfance، ماشي البارح ولا انا نعرفو في القصبة، parce que انا وليد القصبة ويحبني، وانا انسان، هذا انسان ما شاء الله، ماشي كي راهو قدامي ولا، ويحب زواوله. وعندك ما عندكش normal عادي، عندك يجوا ليه الناس لهنا، شهادة لله والله غير باطل يخدم لهم، كاين زواوله غير يعطيهم حوايج، واحد يهدر صح. واش عنده في جيبو انسان مولا خير، لا اله الا الله محمد رسول الله، وانسان طيب هذا، ما قلبه حنين. والله pour moi تراث، واحد كيما هدايا تراث. C'est un style قديمين، يخدم الجد، يخدم tout ce qui est chansons patrimoine تاعنا القديم، à savoir oui tout ce qui est سليمان عازم، tout ce qui est بوزقارن، tout ce qui est الحسناوي الحسن le grand الله يرحمه. لا اله الا الله، لا اله. بداياته مع الفن كانت دراماتيكية، وأداؤه ونبرة صوته التي تشبه إلى حد بعيد المطرب الراحل الحسناوي جعلت من كبار الفنانين آنذاك يلقبونه بالحسناوي أمشطوح. كل شيء شات في التراث، شات في الصحيح، voilà، شات في التراث، في حاجة صحيحه. على كل حال نتمسك بزاف بالتراث، وهو si on veut dire هو l'héritier، premier héritier تاع الشيخ الحسناوي الله يرحمه. على شغل كيما نقولوا من هذا لهذا، voilà مدلو الخدمة وهو يكمل في المشوار تاع الشيخ الحسناوي. روح تجري. عندي 70 غنية في التلفزيون، 70. كاين مديح ديني، كاين ندير بزاف حوايج. alors كملت ومن بعد رحت لفرنسا، رحت شفت الشيخ ديالي باش يعطي لي un feu vert باش تدي اسم واحد لازم تشاورو. رحت ليه للنيس، تقبلني bien، عجبو الحال، عاوني، نصحني، voilà. قال لي يا وليدي الفن راهي رويحة، الفن راهي رويحة. قال لي الفن إذا قادرتو يقادرك، إذا ما قادرتوش يزبرك. Pour les journées عندهم يخدم لهم، y a pas problème. Les journées ما عندهمش ثاني il est disponible، يخدم les maisons les orphelins اللي تما يروح يفرحهم. شحال من خطره خدمت معاه انا تما، راح les enfants sans abri اللي راهم في ثاني يخدم لهم. Maison تاع دار شيخوخة تاع باب الزوار كيف كيف. Enfin il est sollicité، انسان متواضع بزاف. ما دارش في دماغه la fortune، sinon كان في دماغه راهو parmi les milliardaires اللي في الجزائر. مسيرته الفنية وعشقه للآلات الموسيقية التي لا تكاد أن تتخطى عتبة 42 سنة من العطاء جعلته يثري الأرشيف الفني الجزائري حتى يبقى للأجيال على عاتقها مسؤولية الحفاظ عليها. كاين شي فنانين ما وفاوش، يعني ما يتبعوش يعني واش قالوا الشيخ. قال لك الشيخ بلا شيخ ما هو شيخ. ما مشي يتلهاو بالفنانين، ما كاش الحقوق تاع الفنان. الفنان واش يحب؟ البلاد بلا فنان ماهيش بلاد. هذا الفنان c'est un ambassadeur. لازم البلاد تكون منورة بالفنانين، بمسرحيين، بسينمائيين، برسامين artistiques. هذوك كاين بزاف. On est très riche en culture، mais خلاو الثقافة هذه. حال الأغنية العريقة والأصيلة لم تعد كما كانت من قبل، والتهميش الذي طال الفنانين حاجز يؤرق هذا المطرب الذي لا يطلب الكثير. والفنانين الجزائريين كاع راهم مهمشين، راهم مهمشين، ما كاش، ما داروا لهم statut. C'est grave. نطلب برك اللي معنيين بالامر. يتلهوا بالثقافة، يتلهوا بالفنانين تاع الجزائر، ويجيبوا هذوك تاع الخارج، يجيبوا من الخارج بكل احتراماتي لهم، يعطيوهم des milliards en dollars، en euros، والفنان الجزائري ما كان والو، y a rien. راهم عايشين في الفقر، راهم يموتوا فقراء ومازال راهم يموتوا. Les artistes algériens meurent à petit feu et se cachent pour mourir. الفنان في الجزائر صارت له كي الغراف، غراف يجبدوا الغراف هذاك، يسحقوه، يحركوا به، يحركوا به، من بعد يعلقوه. الجيل الصاعد هذو تاع دراهم، هذو تاع حنا ما خدموش على الدراهم، نخدموا على الفن حنايا. هذو صحاب المناقش، هذو تاع السروال مقطع وكاسكيطة وكذا، يقول كلام déplacé، ما تقدرش كاع تشوفهم famille. أسماء كبيرة بصمت على الأغنية الشعبية وجعلت منها مكسبا وإرثا موسيقيا جزائريا، والجمهور العاشق والذواق للفن الأصيل لطالما استمتع بفن الحسناوي أمشطوح، فهو دائما كان قريبا منهم حتى لقبوه بفنان الزوايا.